السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين ومتابعات كايا Meubles، الزبائن تاعنا المحترمين، كما عودتكم كايا Meubles رانا جبنا لكم جديد جيوفاني او دخل منا، حبيت ندير عليه فيديو قبل ما ننستاليه. جيوفاني هذايا اول واحد متصل راح يكون عنده promotion شابه بزاف. السعر نتاعو مش راح نقول عليه في الفيديو، السعر نتاعو للاتصال، اللي يتصل الاول والثاني والثالث راح يكون بسعر بزاف بزاف شباب. جيوفاني هذا كما عودتكم كايا Meubles راح يكون بال D30، راح يكون بالباولو anti-tache، و la carcasse راح يكون بال bois rouge، واللي حب ينقص شوية la carcasse بال bois blanc ولا ماشي مشكل. راح يكون في ال six places ثاني، راح يكون في ال cinq places، راح يكون في ال sept places، les couleurs كامل disponibles. وكما راكم تشوفوا معنا في الفيديو، صالون بزاف شباب، même la finition تاعو راهو super fini. الظهر تاعو راح يكون D25، القاعدة تاعو راح تكون D30. اللي حاب يكمونديه الظهر تاعو D30 والقاعدة D30 possible، و les places ثانيك disponibles في ال sept وفي ال neuf وفي ال 12 الى اخره، كل واحد وعلى حسب les تاع نتاعو، على حسب المقدور نتاعو. هذا فيديو خفيف ظريف برك درتو للمتابعين تاعنا، المتابعات تاعنا، باش يكون عندهم نظرة على جيوفاني تاع كايا Meubles. هذا هو جيوفاني تاع كايا Meubles، la finition ما شاء الله. القماش هذايا راهو دخل جديد، باولو في الجديد، هذه باولو جديده. المميزات نتاعها هي ما تشدش بزاف la poussière، و même ما تحولش مع الجافيل. هذه المميزات تاع الباولو جديده. مرحبا بالجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.